المغرب قدمت 24 ستاد تاع entraînement. ايش قلت لك انا؟ 24 stade تاع entraînement، c'est du jamais vu حتى في l'Europe راه. اولاني Coupe du monde des clubs، وقت صبت الشتاء، ال terrain ما مشاش، راهو عمل الحمله، راهو اللي المسؤول راهو حطه في الحبس، مش قالوا يجي نحاسبك، قال له انا نحط في الاف المليارات، نحب راهو infrastructure. منظومة كاملة سياحيه، سياحيا المغرب اقوى. حاضر علينا الكل، هو في المغرب العربي. Coupe d'Afrique بتاع النساء عملت. حاضر علينا الكل، شوف، حاضر على تونس، حاضر على الجزائر، حاضر على ليبيا، حاضر على موريتانيا، وحاضر حتى على مصر. هذا ملك دولة قالت معناها قداش يلزمك؟ 500 ألف مليار يلزمك أهوما. الاتحاد الجزائري، سي حسام نبدأ بيك، يسحب تنظيم كأس الأمم الأفريقية 2025 والمغرب يستضيف. قلنا رئيس الاتحاد الجزائري، نعطيك أنا بعد تقول لي est-ce que سبب معقول وإلا لا. وليد الصادي رئيس الاتحاد الجزائري قال للتلفزيون الرسمي: ارسلنا اليوم رسالة رسمية للكاف نعلن فيها سحب ملفي الجزائر من تنظيم الكان 2025 2027. صادي يقول في بيان على الموقع الالكتروني للاتحاد انه الانسحاب ياتي بسبب النهج الجديد الذي يتبعه الاتحاد في استراتيجية تطوير كره القدم في الجزائر، وأوضح أن الاتحاد سيركز بعد ذلك جهوده من أجل إعادة تنظيم وتنشيط كرة قدم في الجزائر، مجددا في الوقت ذاته التزامه الثابت بالمشاركة في تطوير كرة القدم الإفريقية. هاي صديقي، أعطيتك شنو هو السبب، فهمتش حاجة؟ أنا كان لا كان باش نحاول نفهم au moins الكلام اللي قاعد قال ناخذه كيما هو، ما نحاولش نقرا entre les lignes، نفهم كيما قال اللي تزاير توا ماهيش حاضره باش تنظم Coupe d'Afrique، ثم استراتيجية نتاع تطوير ومستمرين فيها، وقت اللي نبداو حاضرين 100% تو ننظموا. هذا اللي على حسب كلامه. اي، حسب كلامه. ثم استراتيجية قاعدين نعملوا فيها وباش نواصلوا فيها هكا ولا عندنا programme تاع 10 سنين ولا نتاع 8 سنين ولا نتاع 12 سنة باش نحضروا باش نكونوا prêts كاس العالم، كيما قطر ولا السعودية قالت عندي programme تاع 20 سنه، ولا قطر 22 ولا السعودية 34، عندي programme نحضر فيه. هنا نمشي معاه، au moins il est honnête، يقول لك انا نحضر روحي. ديما نحكي دكتورة وعلى حسب كلامه هو. توا deuxièmement توا نهارين قبل ما يخرج. نهار قبل التصريح بال خاطر علاش قلت لك انا قلت لك توا نحكي ميكرو والا باش تكونوا obligés تلبسوا ال casque. انا قلت لك انا توا، انا توا تكلمت على شنو؟ على حسب كلام اللي قالوا هو. توا نمشي احنا شنو نتصوروا ولا شنو نروه اكثر اقناع، اللي المغرب ال dossier نتاعها ولا عندها des échos اللي هي راهي باش تاخذها. اثقل. اثقل. وهو صراحة شوف، المغرب اذا قارنتها بتونس ولا بتزاير au moins نحكي ولا موريتانيا، نحكي المغرب العربي، infrastructure وتيرانات وجاهزيه الكل، المغرب جاهزة علينا الكل وعندها مقومات الكل خير منا. مع انه الجزائر مازالت كي نظمت الشان. ديما نعطيكم الارقام، ديما نربط بالارقام. احنا infrastructure اما خير توا الجزائر ولا المغرب؟ هذه المغرب عندها 30 عام تحب تنظم Coupe du monde. المغرب حاضره. ديما نربط بالارقام حسام، في اطار كلامك راهو انت تحكي للمغرب في ملف تنظيم كاس العالم 2026 في الولايات المتحدة الامريكيه، مكسيك، كندا، وقت عملت ال dossier نتاعها 14 ملعب في ملف تنظيم كاس العالم 2026، لكن في الاخير لما معناها خذات امريكا وكندا ومكسيك الملف نتاع التنظيم تم حصر الملاعب الى اربعه، اللي هما ملعب الكبير دار البيضاء 95 ألف متفرج، المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط 80 ألف متفرج، كيف كيف ملعب مراكش وملعب أغادير. سامحني، في 25، سامحني نقص عليك حاتم بالعسل، خاطر تناولت ال dossier déjà وعملت فيه enquête. في الكان 25 الجزائر قدمت ستة ملاعب. ستة. ستة ملاعب. نحكي لك على أربعة جدد أنا. الأربعة جدد، أما هي قدمت ستة ملاعب en tout، والمغرب قدمت ستة ملاعب. يقول قائل علاش ستة؟ خاطرهم ستة مجموعات، donc كل مجموعة باش تلعب في بلاد وعندها ملعب، c'est-à-dire مجموعة فيها أربع جمعيات، الماتش الأولاني يبدا مع الأربعة، الماتش الثاني يبدا مع السبعة، واضح البرنامج. لكن ال différence لكن match bien sûr الاخراني في نفس الوقت، لكن différence هنا وين تلعبت؟ مش infrastructure ستادات بركة. هاو شيء بخلاف المغرب قدمت 24 ستاد تاع entraînement. ايش قلت لك انا؟ 24 ستاد تاع entraînement، c'est du jamais vu حتى في l'Europe. معناها 24 ستاد نتاع entraînement، كل جمعية عندها ستادها، ما تقعدش تستنى هي في الجمعية الاخرى باش تخرج ولا كذا. تمخر. وقد زوز ثلاثة ستادات زاد كيف للحكام. donc ونزيدك اكثر من هكا اللي قالوا حسام، وتله logistique، معناها en plus. منظومة كاملة سياحيه كاملة. سياحيا المغرب اقوى. حاضر علينا الكل، هو في المغرب العربي. Coupe d'Afrique بتاع النساء عملت. حاضر علينا الكل، شوف، حاضر على تونس، حاضر على الجزائر، حاضر على ليبيا، حاضر على موريتانيا، وحاضر حتى على مصر. بالنسبة لنا المغرب توا ما نظمتش من قبل Coupe d'Afrique. ليه المغرب توا واحدة برك معناها. فايتتنا، المغرب توا فايتتنا. علاش هذا سبب انها تنسحب الجزائر ولا هما ادرى. هو رئيس تعين قبل بجمعه، هو تعين قبل بجمعه السيد الرئيس، نباركوا له سي صادي، وخذا ال décision هذه نهار ولا نهارين قبل ما يتم الاعلان. لكن احنا اللي سمعناه في les échos نتاع secrétaire général تاع الكاف اللي الاعلان باش يصير نهار 12 اكتوبر. ما نعرفش علاش معناها سارعوا واعلنوا تو، خاطر نهار 12 اكتوبر باش يصير tirage au sort و l'assemblée générale ordinaire وكذا كذا. donc سارعوا وكملوا زاد par la même occasion اعلنوا على 27، خاطر 27 كانت فيها مصر وكان فيها نيجيريا. donc اعلنوا 25 في الجزائر، وتوا officiel ça fait ساعة من زمان. في المغرب. اعلنوا مغرب، سامحني، مغرب 25 officiel، تنزانيا وغانا في هذا المعزول ديما يقول لي. في هذا الصراع الرياضي، ديما محلاه يكون فما صراع رياضي ما بين زوز دول بعد. voilà الصراع الرياضي نزي. اين نحن من هذا؟ نحن متفرجين. تابع برا. نحن نتفرج. احنا ما عندناش stade homologué، احنا رادس. نحن رادس اخر اللحظات، يعني في 90 دقيقة باش نجمنا نخليو يعني الفرق نتاعنا تلعب المسابقات الافريقيه. لا، تلعب les tours préliminaires. المغرب تنظم كاس الامم الافريقية بعد 37 سنه، اخر نسخه كانت في 88. رد بالكم الاولاد، راهو حضرت رويحه. chiffre مهم جدا. احنا نظمنا في 2004. شو هما وين وصلوا؟ معناها احنا 20 سنة و 37 سنه. ما تنساش حاجة حاتم.